السلام عليكم، معكم حسام دلاعي مايكروسوفت MVP. في هذا الفيديو سنتعلم كيفية تطوير الواجهات باستعمال Xamarin Forms ولغة C#. تحديدا سنرى كيفية برمجة الواجهات باستعمال ListView. سنظهر هنا قائمة بأسماء الطلبة. حين تظهر هنا أسماء الطلبة واختصاصهم وأرقامهم. لنرى التطبيق هنا يشتغل على نظام الأندرويد، الويندوز، وأيضا يشتغل على نظام الآي أو إس. هنا على شاشة الأندرويد والتطبيق على الويندوز. هنا لدي هذه القائمة بأسماء الطلبة. نرى نفس التطبيق يشتغل على الأندرويد كما على الويندوز، ولكل طالب حين أضغط على اسمه يظهر هنا هذه النافذة تعرض لي معلومات عن الطالب الذي قمت بالضغط على اسمه. نفس الشيء هنا في تطبيق الويندوز. هنا أرى اسم الطالب في هذه النافذة. أوكي. إذا نرى كيف نتعلم كيف نستطيع تطوير هذه الواجهة مع فيجوال ستوديو أو باستعمال فيجوال ستوديو. هنا سأذهب للمين بيج. قبل هذا قمت هنا بإنشاء بروجيكت جديد. أذهب إلى فايل نيو بروجيكت، وهنا أذهب إلى فيجوال C#، بعده إلى كروس بلاتفورم، وأختار بلانك زامل اب. هذه التمبلت. اختير ذلك يكون لي البروجيكت البورتبل أين سأكتب الكود الذي سيتم الكود الذي سيعمل على أنظمة أندرويد، آي أو إس وويندوز. هنا أذهب إلى المين بيج. بالمين بيج أقوم ببرمجة النافذة الأساسية كما ترون هنا. في المين بيج سأذهب إلى المين بيج .xaml.cs. هنا أين سأضع قائمة بأسماء الطلبة. لذلك سأصنع object للطالب. نذهب إلى البروجيكت، رايت كليك، ونقوم هنا باختيار add class نسميه student أو طالب. إذا هنا new class. في هذا الأوبجكت كل طالب سيكون عنده 3 معطيات. الأولى تتعلق بال ID أو المعرف الوحيد للطالب، والثانية ستكون الاسم الكامل للطالب full name، والثالث سنسميه التخصص للطالب أو specialty. إذا هنا كل طالب لديه هذه 3 معلومات. الآن سنصنع قائمة لهؤلاء الطلاب. سنضع القائمة في المين بيج .xaml.cs. سأصنع variable نسميها students أو طلبة. هي قائمة، إذا أستعمل الفاريبل list. القائمة هذه قائمة للطلبة. إذا list of student. قائمة الطلبة هذه تحتوي على الطلبة. إذا نضيف الطالب الأول new student. كل طالب لديه 3 معطيات عن ال ID. إذا نختار الطالب الأول لديه ID يساوي، نختار 1، ولديه أيضا full name يساوي محمد علي مثلا، ولديه أيضا specialty نختار مثلا software engineering. ونضيف الطالب الثاني بنفس الطريقة. وهنا قمت بإعداد قائمة لهؤلاء الطلبة حتى بذل قليلا من الوقت. إذن قمت بتحميل هذه القائمة.
لدي قائمة لهؤلاء الطلبة كما كنت أفعل. لدي هنا 6 طلبة. نريد الآن عرض هذه القائمة ل6 طلبة هنا على ListView. إذا نذهب الآن للمين بيج دوت زامر. هنا لدينا هذا الليبل. نريد الآن صنع ListView. ListView سيكون داخل stack layout، و stack layout ستكون بالعرض الأفقي. لذلك نختار هنا orientation تساوي vertical. داخل هذه stack layout سيكون لدينا label، أين هنا سأكتب ListView أو اسم الواجهة. بعد ذلك سأضع ListView. نعطيها اسما، نسميها مثلا Students ListView. Student ListView يجب أن يكون هذا المعطى has any given rows equal true، لأننا هنا سنقوم بتغيير الشكل الستاندرد الذي يظهر به ListView. لتغييره علينا ضبط هذه has any given rows equal true. بعد ذلك سنصنع الآن داخل ListView كيف يظهر كل طالب. هنا نرى أن الرقم يظهر باللون الأبيض مع باك جراوند بهذا اللون، والاسم يظهر باللون الأسود، والسبيشالتي بلون مختلف. إذا سنقوم الآن بصنع كيفية ظهور كل طالب. إذا لنبدأ بالليست. نستطيع قيام بذلك داخل الأيتم تمبلت التي تحدد لنا كيف نستطيع أن نعمل كستمايزيشن لكل طالب. في وسطها دائما نضع داتا تمبلت. في وسط داتا تمبلت دائما نضع فيو سيل. وداخل فيو سيل نقوم بإضافة المعطيات لكل طالب. سنضع كل هذه المعطيات داخل ستاك لايوت. هذه ستاك لايوت نضع نتركها في الوضع العمودي vertical. سنضيف ليبل يكون فيه التكست. هو هنا سنظهر لكل طالب الاسم الكامل أو الاي دي. لنبدأ بالاي دي، يعني كل طالب لديه البروبرتي اي دي. سنظهر هذه البروبرتي اي دي في الليبل الأول. نقوم بثلاث نسخ. في النسخة الثانية للليبل سنظهر لكل طالب اسمه الكامل full name. وفي الليبل الثالث سنظهر السبيشالتي لكل طالب. الآن على الليست فيو هذه لكي علينا أن نضيف بعض الكود في السي شارب لكي تتمكن الليست فيو من أخذ القائمة التي تريد إظهارها. هذه القائمة موجودة في المين بيج دوت زامر دوت سي اس. إذا هنا هذه القائمة لأسماء الطلبة التي سميناها students. سنضعها الآن في students list view. students list view dot items source equal students. لنقوم الآن بتشغيل التطبيق على نظام الأندرويد، وذلك بالذهاب إلى تطبيق الأندرويد، رايت كليك ونختار هنا set as startup project. ويمكننا تشغيل هذه التطبيق على الجهاز مباشرة، وذلك الوصل بكابل ال USB. نرى هنا كيف يظهر الليست فيو عندنا في الجهاز. نرى أن الليست فيو كل الطلبة يظهرون بنفس اللون لكل من الاي دي والفول نيم والسبيشالتي. الآن نريد بإضافة بعض التغييرات على هذه الواجهة كي نجعلها تبدو مثل هذه التي تشتغل على الويندوز.
إذا لنقوم بهذه التغييرات على واجهة هنا المين بيج دوت زامن. إذا هنا وضعنا كل البروبرتيز داخل ستاك لاي اوت. الآن نريد أن نضع الاي دي وحده في داخل الجريد، يكون الباك جراوند كالر فيها بهذا اللون. لفعل ذلك علينا أولا تغيير وضعية الستاك لاي اوت، لذلك سنضيف ستاك لاي اوت أخرى orientation equal horizontal. داخل هذه ستاك لاي اوت سيكون لدينا الاي دي. سنظهر الاي دي لانه كما ترون هنا فان سيظهر لنا اولا في ستاك لاي اوت الاي دي، بعد ذلك ستاك لاي اوت اخرى داخلها يوجد اسم الطالب والسبيشالتي تبعه. أنا سنضع هذه الاي دي حتى نتمكن من تغيير الباك جراوند للاي دي بهذا اللون. سنضع اللابيل داخل مكون هو الجريد، يكون اللابيل داخل الجريد، والجريد له باك جراوند كلر يساوي نختار اللون purple مثلا. سنجعل أيضا الاي دي يبدو بشكل يظهر بشكل أكبر، لأن هنا الاي دي الكتابة تبدو صغيرة. لنكبر الكتابة باستعمال font size. نختار مثلا font size يساوي 50. وأيضا نريد للليبل أو الاي دي أن يظهر باللون text color يساوي الوايت، اللون الأبيض. كذلك نريد أن نضيف للجريد بعض البادينج حتى يكون الليبل بعيدا نوعا ما عن الجهة اليسرى والجهة اليمنى للليبل. لذلك نضيف البادينج، نختار بادينج يساوي 10 مثلا. بعد ذلك سنذهب إلى مكونين ثانيين هما الاسم الكامل والتخصص. سنجعل كل منهما له font size يساوي، نختار مثلا 24. وأيضا لديه text color يساوي black، مكتوبة باللون الأسود. كوبي، نستعمل نفس البروبرتيز للسبيشالتي، سيظهر بالفونت سايز 24، لكن سنغير اللون لاستعمال اللون الربيع جراي. نقوم الآن بتشغيل الابليكيشن على الأندرويد، ونرى هنا كيف ستصبح الواجهة بعد أن كانت بهذا الشكل. إذا نرى هنا الواجهة أصبحت بشكل ما تشبه الواجهة التي تشتغل هنا على نظام الويندوز. إذا هنا لدينا قائمة للطلبة، وكل منهم لديه اسمه وسبيشالتي والاي دي لكل طالب. الآن أريد حين أضغط على اسم الطالب أحمد سامي مثلا، هنا أريد أن أظهر النافذة التي تحتوي على اسم الطالب. نستطيع فعل ذلك بإضافة إيفنت للListView. إذا قائمة الإيفنتس للListView يوجد إيفنت اسمه ItemTemplate equal. سنقوم بصنع هذا الإيفنت بطريقة يدوية. سنسميه مثلا students
ItemTemplate نقوم ب كوبي لهذا الاسم ونذهب إلى المين بيج xamarin.cs ونضيف تحت الكونستراكتور نقوم بإضافة ميثود جديدة تكون private void واسم الميثود الاسم الذي أخذناه من هنا. هذه الميثود سيكون فيها parameters. البارامتر الأول object نسميه sender والبارامتر الثاني ItemTemplate event args نسميه e. داخل هذه الميثود سنستعمل بارامتر e لأخذ e.item والitem سيكون هو الطالب الذي ضغطنا على اسمه. إذن item هنا ترون أن التايب فيها هو object، لذلك سنقوم بتغيير الأوبجكت تايب ل student type. نستعمل الconversion استعمال as student. هنا يكون لدينا الطالب الذي ضغطنا عليه student بهذه الطريقة. بعد أخذ الطالب الذي ضغطنا عليه سنقوم الآن بإظهاره داخل نافذة. هذه النافذة تسمى display alert أو ميثود تظهر لنا النافذة. نستطيع إظهار هذه النافذة باستعمال ميثود display alert. display alert لديها ثلاثة بارامترز. الأول هو التايتل نسميها مثلا student تايتل مثلا، وبعد ذلك نظهر المسج الذي نريد إظهاره في النافذة وهو student مثلا نقطتين نضيف إليها اسم الطالب student.fullname وبعد ذلك الباتن اوكي مثلا. display alert هنا نرى أن في السيجنتشر أو في اليوزر تستعمل الأوبريتور await، لذلك علينا إضافة await هنا. نضعها بهذا الشكل. إذا مع استعمال الawait علينا أيضا استعمال الأوبريتور async. نستعمل async بعد private وقبل void بهذه الطريقة. أين نستعمل await علينا أيضا استعمال async. هاتين الكلمتين أو الأوبريتورز دائما نستعملهم مع بعضهم، دائما الاثنين. نحاول الآن تشغيل التطبيق على أندرويد بعد إضافة هذا الإيفنت. إذا هنا قائمة الطلبة، أضغط على الطالب مروان هاني مثلا، نرى هنا يظهر لنا النافذة التي تظهر اسم الطالب. إذا رأينا في هذا الفيديو كيفية صنع ListView لإظهار قائمة للطلبة، وكيفية عمل customization لListView حتى يظهر لنا كل طالب بالشكل الذي نريد إظهاره، من تغيير للفونت سايز، للتكست كالر، للباك كالر، وللأورينتيشن تبع المعلومات. أيضا رأينا كيفية استعمال الإيفنت ItemTemplate لأخذ المعلومات عن كل طالب قمنا بالضغط عليه في ListView. أمل أن تكون هذا الفيديو أنال إعجابكم، شكرا لكم.